السلام عليكم فراشاتي، مرحبا بكم في قناتي رحمه cuisine الوصفات. ان شاء الله تكونوا لاباس وصحتكم ملاحة. وصفتنا النهار اليوم حساء الخضر بالمقارونه وكريات الدجاج، وصفه سهلة محرحره بنينه تليق في الوقت هذا تاع البرد، بنه تاعها بنه عظيمة. واش نحتاجو في الوصفة تاعنا؟ بصله متوسطه وزوج حبات طماطم قشرت لهم القشرة تاعهم، 3 سنيات توم ورحيتهم مليح، نحيت منهم زوز مغرف نتبل بيهم الدجاج، والباقي نحطوهم في البرمة تاعنا. البرمة تاعنا اول حاجة نحطو فيها 3 مغارف زيت، زوج ورقات رند، شوية زعتره، زوز مغارف كبار طماطم مصبره وتقدر ديري 3، شوية سكر فوقهم، درت التوابل ملح فلفل اكحل عكري حار وحلو زنجبيل وكركم والتابل اللي هو القزبر، كمية ملاحة. قليتهم مليح فوق النار، وتقدري تستغني على البصل هنا ديري غير هدي اختياري، انا درتهم في زوج باش la sauce تاعي تجيني بنينه. البصل ديما يسيب البنه هو والثوم، وقبل ما حطيت البصل درت زوج سنات ثوم رابيتهم فوق la sauce ديك الاولى وقليتهم معاه. باه حطيت البصله تاعي خليتها تتقلى، قصيت السناريه، الفلفل الاخضر، بطاطا، الذرة، الجلبانه، الجريوات واللفت، ومكعبات صغار كله. تقدري ديري فلفل الوان، انا ما كانش عندي. بعد ما قصيتهم حطيتهم فوق la sauce تاعي وزدت عاودت قليتها مليح باه الخضرة تاعي تطلق البنه تاعها مع التتبيله ديك اللي قليتها، بصل كامل يطلقوا لي البنه. زدت 3 ورقات كبار كرافس قصيتهم بهم بالورقي تاعهم بعد ما كون غسلتهم مليح، مغرف ونص هروز، وخليت تقلالي مليح على نار هادية. رحت تبل الدجاج تاعي اللي خليت زوج مغارف البصل هذوك اللي رحيتهم حطيتهم معاها، زدت التوابل نفسهم، زدت غير التوابل تاع الدجاج اللي هو ملح فلفل اكحل عكري حار وحلو زنجبيل وكركم والتابل والقزبر وشوية توابل تاع الدجاج الكاريه داك، زوج مغارف كبار chapelure، ولميت مليح دخلت المكونات، درت كريات صغار وخليتهم à côté في الفريجيدير. بعد ما قليت مليح البرمة تاعي مرقت بالماء سخون كيما نعرفوا، نمرقوا شوية ياسر باش تطيب لي منها الخضرة وطيب لي الدجاج. قرميت les boulettes تاعي تاع الدجاج درتهم صغار هكا باش يجوني كيما المقارونه. المقارونه تاعي درت هذه بعد ما نكون مغليتها من قبل 5 دقائق، غليتها في الماء مليح 5 دقائق، وتقدر تمرقي بالماء تاعها تزيد تجي بنينه. انا مرقت بالماء سخون normal. هذه هي اسمها code numéro 4، اللي ما يحب يعرفها code numéro 4. غليتها 5 دقائق وحطيتها مع la sauce تاعي وخليت الخضرة تاعي طيب تتلب هكايا. بهرمت من الاخير شوية دبشه من الفوق وشوية اعشاب عطريه، ما نحكي لكمش على البنه. ما تنساوش ديروا لي abonner، j'aime و commentaire، وفعل الجرس ويوصلكم كل ما هو جديد. هاي bye bye، ان شاء الله وصفات اخرى.